تجمع مهنيات ومهنيين هو تجمع خلق من قلب الثورة. بلشنا بأول يومين من الثورة نفكر شو ممكن يكون دورنا وشو ممكن نعمل. الخطوة الأولى بلشت مع تجمع لأساتذة الجامعات. حطينا إعلان على السوشيال ميديا على فيسبوك وتويتر. كانت مبادرة فردية من شخصين، أنا وزميل لإلي. بلشنا الشغل التنظيمي بهيدا الشكل يلي بلش كتير بشكل عفوي، ونخلق تجمعات بأكثر من 9 جامعات. وقت بلش تجمع أساتذة المستقلين ياخد شكل وينسمع فيه، صار يتصلوا فينا من مهن تانية يقولوا لنا بالقطاع الصحي، مثلا أطباء، صيادلة، أطباء أسنان، مهندسين، محامين، صحفية، كانوا عم ببلشوا مبادرات شبيهة. فخلقنا مظلة لهيدي التجمعات كلها أو هالمبادرات كلها، وسميناها تجمع مهنيات ومهنيين. تجمع مهنيات ومهنيين عنده هدفين أساسيين. الهدف الأول هو طبعا مواكبة الثورة والعمل السياسي للدفع بالحراك الثوري اللي بلش ب 17 تشرين. ومثل ما قلت، القراءة الأساسية للحالة اللبنانية هي مش بس قراءة من باب النظام الطائفي أو الفاسد، ولكن هي قراءة بنيوية أكثر، بتشوف إنه في نظام نيوليبرالي ورأسمالي هو أساس بالأزمة اللي اليوم وصلنا لها. الهدف الثاني والمرتبط بالهدف الأول استعادة المساحات النائبية وخلق مساحات نائبية بديلة، لأنه مثل ما بنعرف بعد الحرب الأهلية النظام اشتغل بشكل ممنهج على ضرب أي عمل نقابة بالروابط بالنقابات العمالية والنقابات المهنية، وهي اللي اليوم هي معظمها مسيطر عليها أحزاب السلطة. من أول ما بلشت الثورة لليوم في نقابة وحدة بكل لبنان طلعت موقف واضح منحاز للثورة. النقابات الثانية كلها أو الاتحاد النقابية أو الروابط يا أما ساكتة يا أما مواقفها مؤسفة جدا بأنه منحازة أكثر للسلطة. فمن هيدا المنطلق نحن بنعتبر انه اساسي استعاده المساحه النقابيه، واساسي انه نقدر نخلق اطر، لانه هيدا النظام مش بس متجسد برئاسات وبوزراء وبالمؤسسات السياسيه، ولكن هو نظام اساسه وقوته بانه عنده قواعد، يعني نازل للقواعد ومتشبث واخذ كل مساحات التنظيم يلي هي قاعديه. نحن عم نعمل كل الجهود الممكنة للمواكبة اليومية وللتنظيم والتنسيق مع المجموعات الثانية اللي موجودة. التجمع عم بينسق مع مجموعة كبيرة بشكل أساسي مع مجموعاته القاعدية. بننسق كمان بشكل كتير أساسي مع المجموعات الطلابية، وطبعا مع أساتذة الجامعات ومع أساتذة المدارس والثانوي، ومع النقابات البديلة يلي نشأت بالسنوات يلي مضت، ومننسق كمان مع المجموعات السياسية الموجودة. واحد من الأسباب الأساسية ليش نحن فكرنا إنه نأسس تجمع مهنيات ومهنيين هو إنه صرنا 10 سنين بالمنطقة من راقب الحركات الثورية يلي بلشت بتونس وامتدت على بلدان مختلفة من المنطقة. فصار في عنا تجارب كثيرة بالعقد الأخير من الثورات اللي خلتنا نفكر ونشوف وين الثورات قدرت تحقق شيء وين كان أصعب تحقيقها. ولقينا أنه التفكير بالحالة على القليلة بالمنطقة العربية، الثورتين الوحيدتين يلي قدروا يعملوا نوع من الانتقال السياسي هن الثورة التونسية والثورة السودانية. والسبب الأساسي هو وجود أطر نقابية أو مهنية قدرت تحمل هيدي الثورة وتحمل المرحلة الانتقالية لها. فلهيدا السبب يعني تعلمنا من هيدي التجارب، ونحن مؤمنين ومنأكد على ضرورة وجود أطر تنظيمية أفقية وقاعدية بتنظم المجتمع مش على أساس الهويات الطائفية وغيرها.